عسلامة ومرحبا بكافة مستمعينا على موجات إذاعة راديو منارة اف ام. رجعنا لكم اليوم في موعد جديد من فقرتنا انفوبرونور. اليوم معنا شهادة حية، قصة نجاح ونموذج من المؤسسات الناجحة بولاية المهدية اللي تحصلت، كانت من الأوائل اللي تحصلت على علامة المؤسسة الناشئة، دونك لو لابيل ستارت اب. نذكروا اللي احنا منذ افريل 2019 تم احداث الاطار القانوني للمؤسسة الناشئة، دونك لا لوا ستارت اب اكت. واليوم معنا سوينينا اللي هي اون ستارت اب اللي تحصلت على العلامة الناشئة في اكتوبر 2019. دونك نرحبوا مدام سناء حفصة. مرحبا سناء. يعيشك. دونك سناء حفصة اون ingénieure agronome diplômée en biotechnologie et fondatrice de la start-up سوينينا. هكا ولا؟ اكزاكتومون. فوالا دونك كي نبداو سناء حفصة وسوينينا بطاقة تعريف. نبداو بسوينينا قبل. اي دونك سوينينا هي شركة ناشئة كما مؤسسة ناشئة كما قلت، تقدم خدمات لصغار الفلاحين باش يحسنوا من المردودية نتاعهم، يا اما عن طريق ترشيد استغلال الموارد، والا تحسين الانتاجية، والا التسويق الاكثر. يعني هذوكم هما لي موديل اللي نجموا نحسنوا بهم مردودية صغار الفلاحين. هي اخترنا ديجا الستاتيو نتاع شركه ناشئه على خاطر نعرفوا اللي تحب لنا برشا خدمه سيغ تيران، باش ندخلوا ان كونتاكت مع صغار الفلاحين باش نسمعوهم، باش نشوفوا شنو هي المشاكل نتاعهم وشنو الحلول اللي نجموا نقدموها لهم. واخترنا باش نرافقوهم، يعني المرافقه نتاعنا تبدا من استغلال الموارد والترشيد فيها حتى للتسويق، على باش ينجموا هما من بعد نحكيو على ترفيع في المردوديه نتاعهم، تحسين مواردهم يعني بصفة عامة. دونك هذه هي سوينينا. سنة حفصة انجينيور اغرونوم على باز. من نهار اللي تخرجت ومازلت نقرا نحب نعمل مشروع فلاحي، مشروع في الفلاحة هذاك سا سيتي سور. من بعدها بطبيعة قعدت نلوج كيف ما لي جون يدوبا نتخرجوا، من بعدها الكونفرونتاسيون للمارشي دو لومبلوا، تولي ترزن شويه هكا تعملها، تولي تتريث، تولي تأمل اكثر، تولي تشوف شنو هي الامكانيات اللي تنجم تعملها. جايو لا شانس يعني اللي خدمت في المجتمع المدني مع جمعيات، وكنا اكثر معناها ابروكسيميتي نتاع الفئات الهشه في المجتمع بصفه عامه. ولاحظنا اللي منهم اللي فما صغار الفلاحين اللي هما في الشين دو فالور هما لي بلو لي موان اون فا دير ريمونيري. كيف تبدا انت بون احنا عندنا الوزن تاع سوينينا سي ان بو انتربريز سوسيال، والانتربرونور سوسيال ديما يبدا عنده الحس الاجتماعي اللي يحب يعاون، يحب ينقص من المشاكل. في الاول كنت تنجم تكون سوينينا مشروع جمعيتي، اما من بعدها خممنا في الديمومه نتاع الامباكت، قلنا بين نعملوا لهم مشروع جمعيتي، ومن بعد لكن احنا اون فيز لا بروفيسيوناليزاسيون، اون فيز اللي هما يتطوروا ينميوا الانشطه نتاعهم. pourquoi pas un business après tout معناها c'est plus durable comme ça. tout le monde il est dans l'urgence اللي يلزمنا نصوروا فلوس، يلزمنا نكملوا، ماشي كيف ما في الجمعيات انا بلوتو اون اوبتيك انت عندك بيجي لازمك تصرفوا. اي دونك مشيت في اللوجيك نتاع بيزنس، دونك لا durabilité viabilité فوالا. وبشوية بشوية تخلق المشروع، لقى معناها عبيد حفزته، لقى دي اورغانيزم شجعوه. مهدية لينغار مهدية جابت المشروع للمهدية ابار معناها لو بوتنسيال نتاع الولاية ولايه فلاحيه فلاحيه وتوريستيك. انا ان بوتنسيال معناها سي تري جولي معناها لاسوسياسيون معناها لا كومبليمونتاريتي نتاع ولايه فلاحيه وعلى فوا توريستيك اللي فيها زون توريستيك وكل. سي بلوتو اون اوبورتونيتي، ماهيش معناها ماهيش عرقيل ولا حاجه، بالعكس لو تيران تري فافورابل في مهديه.
دونك سي حفصه جيت عملت مشروع تاعها هنا. كان عندي ماستر عملته en 2003 وقتها، عمري ما تصورت قلت باش نعمل بيه ماستر. ديجا il n'existe pas master de conservation et valorisation des ressources végétales. حلو برشا معناها الكورسوس هذاك. وكنت حتى كي نقدم روحي بالاساس انجينيور في الفلاحه اكثر ما نقول الناس يفهموها خير. من بعدها في سوانينا لقيت كيفاش قرايتي هذيك اللي قريتها معناها فينالمون سا ما بوكو سيرفي في البيريود نتاع الديماراج نتاعنا في الريشيرش ديفلوبمون، في الكونسيبسيون دي برودوي، في الاوبتيميزاسيون والفالوريزاسيون دي ريسورس. دونك هذوما هما بطاقات التعريف نتاعنا. داكور. دونك اذا كان نقولوا سوينين، علاش اخترت سوينين ثانيه؟ علاش اخترت باش مثلا تقدم خدمات كما قلت انت صغار الفلاحين؟ دونك شنو كما نقولوا احنا موا لي فالور بروبوزي وي سورتو معناها لابور نتاع سوينينا بارابور حتى كي نسمعوا سوينينا فما نوسيون تاع لابارتونونس. سوينينا فما لا نوسيون تاع الكوليكتيف احنا وفما المسؤوليه المشتركه ما بين السويني نتاعنا معناها. صغار معناها احنا معروفين في تونس الكل، مش كان في مهديه الفلاحه الصغرى. والفلاحه الصغرى سيغتامون اللي نقولوا حتى فلاحه عائليه، اغريكولتور فاميليال، على خاطر لي ريفوني نتاعها اذا كان الفلاحين واولادهم ما عندهمش دوتر سورس دو ريفوني يرجعوا باقي قدهم قد المداخيل قد العائله. عندك الطابع العائلي اللي en même temps ما همش قاعدين ينجموا يكبروا خاطر يمانك دو كابيتال، و en même temps شادين صحيح معناها مش مسلمين في اراضيهم وفي فلاحتهم وكل. دونك l'opportunité نتاع البيزنس si on veut dire elle est là، اللي هما عندهم du potentiel de développement. juste que voilà la réalité نتاع السوق اكثر شيء تاع السوق نتاع المنتوج الفلاحي في تونس حبت اللي هما ما يكونش هذاك مورد اساسي ليهم. اذا كان عندك فلاحه كبيره اي نجم تكبر وتنمي كل، اذا كان عندك فلاحه صغيره تقعد في السوبزيستانس في المانتيان الاكتفاء الذاتي. اي الاكتفاء الذاتي وشويه شويه هكا نزيدوا بشويه وكل. وفما زاده اللي سكي دوماج معناها اللي قاعدين برشا يهجروا في فلاحتهم معناها ما عادش دخل لهم فلاحه الصغرى، ما عادش دخل لهم. دونك اللي يخليها غرام، اللي يخليها رحمه، اللي يخليها ما حبش يسلم فيها عزت بيه. alors que économiquement, socialement ou حتى techniquement en tant que ingénieur agronome احنا نشوفوا اللي فما بوتنسيال كبير باسكو البرودوي اللي المنتوجات نتاعهم عندهم فالور كبيره que ce soit social ou هذاك بون عندهم حتى فالور alimentaire، فالور écologique، valeur sociale حتى لي كومون هذوكم يساهموا كون لو فيو با. معناها اي واحد قاعد يتشبث بارضه وقاعد كمان يزرع حتى كان مش قاعده تجيب له برشا ويخدم في عباد من الجهه نتاعو قاعد يساهم في التنميه المحليه. دونك لو بوتنسيال il est énorme. اي دو لا قلنا احنا باش نتخصصوا في الاكومبانيمون نتاعهم. اي لو بوزوان il est ديما بون جيت اي انتربرونور اي صاحب مشروع فلاح صغير ولا ديما هذوكم هما التسويق والتمويل. حتى احنا كيف نبداو باش نخمو في مشروعنا ديما واحلين في التمويل، منيش نجيب التمويل من بعد بشويه الواحد. دونك اذا كان نجمو نلخصوا سوينينا سي اون انتربريز دو سيرفيس. دونك انتم تقدموا دي سيرفيس دابوي هكا دابوي داكومبانيمون من الاول للاخر. دونك اذا كان نزيدو ندخل في لي ديتاي نتاع لي تيب دو سيرفيس ولا لو تيب داكومبانيمون معناها. انا فلاح صغير فوالا سمعت اليوم سوينينا دونك جو سوي انتريسي باش نكون بارتنير ولا بور بينيفيسيي من لي سيرفيس دو سوينينا. احنا نشوفوا شنو المنتوج اللي عنده الفلاح هذاك وشنو الارض اللي عنده. معناها مش كفلاح هو كبروفيل مي زيدا كمنتوج.
اي نشوفوا شنو هو يعني الاكسبلواتاسيون نتاعو شنو فيها، شنو هي الموارد اللي عنده، كيفاش يتصرف في الموارد، منين يجيب في الماء، قداش يتكلف عليه السقي كان عنده، اسكو باعلي ولا سقوي، شنو يحب يعمل هو ديجا وفين يحب يوصل. يعني هو اللي ابري تو مش احنا باش نحكموا فيه شنو يعمل، ومن بعد احنا نرشدوه ونقولوا له ونعطيوه حتى دي انفورماسيون على لو مارشي. السوق شنو طالب؟ السوق مثلا طالب دي برودوي فيابل، دي برودوي نعرفوا منين جاو. السوق ولات فيه برشا كونكورونس، تو سكي برودوي تيروار و برودوي ديريفي تاع الفلاحه، فما برشا كونكورونس. كيس كي فا فير لا ديفيرونس، كيس كي فا روندر لو برودوي هذا اكسبورتابل، هي تو سكي نورماليزاسيون. احنا فما دي نورم معايير جوده نلتزموا بها، اذا كان هو ما ينجمش نشوف كيفاش نعاونوه. فما ما نشوف في الريزو نتاعنا شكون مثلا في عوض هو في جراج يعمل في التحويل نتاعو اللي هي حاجه ماهيش نورماليزي ما يستعرفولوش بها، نوليو نشوفوا احنا اذا كان هو الماتيير بروميير نتاعو يعطيها لحد اللي يخدم دون لي نورم. ومن بعد يبدا عندنا ان برودوي اللي اون جينيرال لي برودوي كونسو، معناها عملنا احنا دي برودوي كونسو تلقاهم سي دي كولابوراسيون ما بين بليزيور، عندك لاغريكولتور ومن بعدها لو ترانسفورماتور ولا اللي يعمل كونديسيونمون، وبعدها سوينينا في التسويق. معناها سي اون شين متكامله اللي كل واحد يلقى فيها البروفيل نتاعو، لو بوزوان نتاعو والبروفيل نتاعو. كيما قلت لك احنا نعطيو فكره على المارشي، نعطيو فكره على سو كي مارش، نجربوا زاده، جربنا حاجات معناها on a essayé des choses, on a conçu des produits، خدينا des matières premières من différents agriculteurs وعملنا des produits composés. فما كيما قلت لك الموارد اللي انا برشا في مهديه بالذات، هي زون نتاع زيتون باغ اكسلانس، وعنا برشا دي بلانت يطلعوا تحت الزيتون اللي الفلاح يستعملهم للاستعمال نتاعو، عمره ما يجي لبالو يبيعهم فمنهم معناها ولا فالوريزاسيون. فوالا فما شكون يجي ودايوغ تيلمون كريمين هما ومحليهم اللي يخليو حتى حد يجي يقول لهم مثلا نجمع اليازور ولا الكراث يجمعوا على رواحهم ويبيعوا. فما عباد تعرف قيمتهم. دونك الموارد هذيك نشوفوا كيفاش هو ينجم يعززها، ينجم يستغلها خير. اذا كان هو مشكلته ساعات مشكلته لوجيستيه كهو جوست ما عندوش شكون يجمع ويهز، احنا نوفروا السيرفيس هذاك مش مشكل. Donc, donc, femme à l'appui technique et l'appui logistique. Ok, ou tout ce qui est accompagnement, bien sûr, pour structuration dans le projet, ou la valorisation, ou tout ce qui est certification, le produit MTO, moi, on dit commercialisable. Voilà, on dit normalisation, on dit la certification. Belek Shinhar, on dit un label, mais on est réaliste. نعرفوا لي بشويه بشويه تو نوليو نحسنوا ساعه من لي سيرفيس نتاعنا. وكما قلنا لا فيناليتي في الاخر تقعد لا كوميرسياليزاسيون. جوستومون par rapport l'appui à la commercialisation كيفاش سوينينا دونك تعاون الفلاح في الكوميرسياليزاسيون. مي احنا لو بروجي دون بلاتفورم دو فونت ان ليني جيت suite au Covid ou حكيت الكل. Au début on avait prévu باش نعملوا des ventes des ventes engagées, on va dire, des ventes spécifiques, اللي نعملوا فيها la promotion des produits, نحكيو فيها حكاية les produits, نثمنوا الموارد هذيك، نعرفوا بها أكثر. فما ناس ما تعرفش، ما عندهاش فكرة حتى الفرق ما بين les process de production، معناها الفرق ما بين البيو ناتوريل، الفرق ما بين الدورابل والكونفنسيونيل. اللي يفرق في الاخر هو السوم. وهذوما كما قلنا سي دي برودوي اللي فورسيمون باش نجمو نثمنوهم يفو لي فوندر زيد على جوست فالور. وقت اللي باهي داكور نقولوا احنا باش نمشيو للفلاح وناخذوا من عنده سافا كوتي سافا كوتي دي شارج، اللي لي شارج هذيك نهار اخر ينجم الفلاح وما يبدا عنده عليها فكره، ينجم نهار اخر ولي اوتونوم يبيع وحده ماهوش مستحق لسوانينا. احنا جوست نعطيو كيما نقولوا
نرشدوا على حسب اللي شفناه، خاطر احنا في الغولي ما بين المنتج والمستهلك في الاخر. المنتج با فورسيمون يعرف ساعات شنو يحب المستهلك، والمستهلك ساعات يسو رون با كونت دو تو لي زيفور اللي يعملوا المنتج. دونك هذيك بتيتر لا فما نوسيون تاع ديفينيسيون تاع تراسابيليتي نتاع البرودوي، دونك هنا بتيتر نوليو نخمو في الكونسوماسيون ريسبونسابل. دونك هذول زيد فما اون فاز بارابور للكونسوماتور زيد، خاطر سلوي كي فا معناها كونسومي سو جور دو برودوي معناها يلزم اترافير بتيتر سمينينا ولا بلاتفورم سمينينا، دونك يفهم لي هو سي يعرف شنو باش يشري الكل اكزاكتومون. وهو البروبليم في التراسابيليتي سي توجور لي اديتيف اللي نزيدوهم dans un produit معناها الحاجات اللي نزيدوهم في produit. Donc avec ce qui bloque un peu la traçabilité, on a du mal à trouver الحاجات الكل من تجي surtout par exemple إذا كان يشريوا من بلايص أخرى باش donc هذاك علاش لا بلاتفورم قاعدة تاخذ في وقتها في الديفلوبمون حتى الفين يبدا عندنا assez de données. Il nous faut les données complètes معناها sur le produit pour prétendre اللي احنا نعمل في traçabilité. ويلزمنا زيد نشوفوا tout le cycle de production تاع الفلاح. Et ça avance au rythme de la nature, au rythme تاع الفلاح. تحب لها صبر، الفلاحة يعرفوا واش قاعدة نقول، تحب لها برشا observation، تحب لها برشا دي زاجستمون، كل مره نزيدو نحسنوا كل مره وهي الحكايه الكل نتاع سوانينا هاي نحبوا نعملوا برشا سواني نتاع الناس الكل احنا مسؤولين عليهم، مسؤولين كفلاحه كمستهلكين حتى لي ريفوندور اي ريستي دون لوبتيك نتاع الكوليكتيفيتي نتاع المصلحه العامه تاع معناها مش كل واحد يجبد روحه اللي باسكو كون لو فيو با لي سيستيم نتاع كل واحد يجبد روحه سا دوني سي ليميت. نجم نبعث نعمل ان كونسيبت نتاع فونت دو تراسابيليتي و جو في دي فونت وكل au bout d'un moment ينجموا لي فورنيسور نتاعي ماش ساعدهم لاني نعمل في بروفي على حسابهم، كيما ينجموا لي كونسوماتور يشكوا في مصداقيه نتاعي لاني قاعده فريمون نخلص في الفورنيسور كوم يل فو. Donc on veut travailler dans la transparence totale اللي كل واحد équitablement, on va dire. On est plus vers l'équité que la traçabilité techniquement dite. C'est plus dans l'équité et dans l'histoire du produit. Bien sûr, il faut responsabiliser les consommateurs. بعد نلقاو عبيد في السوق يقولوا لك les consommateurs ce qui l'intéresse c'est le prix, c'est vrai, mais pas que. Parce que le prix on peut le payer beaucoup plus cher après, des médicaments, la fille des allergies, voilà. Donc, moi par exemple, j'ai plein d'allergies alimentaires. La plupart منهم inconnus. معناها يلزمني كيف ناكل حاجة نعرف exactement شنو فيها. Sinon ما نعرفش شنو نجم يصير لي des éruptions cutanées مسار تدخل بعضها. Donc peut-être هذيك عاونتني زاده في tout ce qui est le sens du détail dans la traçabilité de l'aliment, la composition. On est vraiment très on va dire, même exigeant parfois par rapport à la composition, surtout la composition du produit. ثاني بارابور للفلاحه معناها خاطر نعرف احنا ديما الفلاحه سورتو صغار تلقاهم هكا ريزيرفي على رواحهم يخدموا كما قلت انت معناها ابخيتو باش تلقاهم دي فيرم معناها فاميليو والكل معناها قبلوا ليدي هذي و معناها رحبوا بالفكره نتاعك وحسوا اللي فما فريمون ان بوزوان داكومبانيومون. هما عجبتهم حكايه هكا سو ديماركي دو سكي اكزيست. Le fait هذيك الكونسيديراسيون اللي احنا فلاح تاخذ من عنده ان برودوي تحط في ليتيكيت لا كارت d'identité نتاعو ou l'engagement نتاعو envers sa région, envers sa terre, c'est comme une reconnaissance اللي ça nous a permis de bâtir des ponts de confiance ما بين بعضنا. احنا عملناها tout naturellement معناها ما c'était pas calculé, c'était هذاك الاساس نتاع l'existence تاع سوانينا معناها نحبوا on est dans l'équité, dans معناها la collaboration معناها à la limite احنا نخدموا عندهم مش هما معناها
اقل منا ولا حاجه. احنا كايكيب احنا نخدموا عندهم on est à leur disposition pour leur font après tout quand il y a des ventes on va dire احنا باش نخلصوهم باش يخلصونا معناها. C'est vraiment ça. Et le but, c'est ça, c'est que fallait il peut se payer les services d'un bureau d'études, ou d'un ingénieur agronome, ou d'une boîte de marketing, pourquoi pas. C'est que il عنده les outils, il يعرف بهم المارشي ويعرف بهم quel genre de prestations, parce que هما يصرفوا راه. Bien sûr. يصرفوا على كل شيء، يصرفوا على اللوجيستيك، يصرفوا على البرود، يصرفوا على الماin d'œuvre. Donc, et tout le process, donc ils sont pas, on va dire, dans la précarité. C'est des créanciers après tout. C'est les terres نتاعهم. كما قلت لك أكثرهم معناها أكثر بتشبث بالتير نتاعهم أكثر من أي حاجة أخرى. وشفنا des exemples اللي فما شكون par choix اختار باش il récupère le terrain de ses parents, il en fait un grand projet. malheureusement ولا heureusement ولا ما نعرفش اكثرهم يبداو عندهم باك جراوند في لي موند دي زافير ولا في الفينانس ولا فما شكون من وسط العائله الفلاحيه بالحق يخمم مي سي دور فريمون صعيب في الفلاحه الصغرى والعائليه اللي انت تحقق اكتفائك الذاتي وتتاسور ان ريفونو فيكس من الفلاحه الصغرى والبوتنسيال موجود تكنيكمون سي بوسيبل. بيه ثانيا باش نرجع بيك للبروسيس اللي قمت به باش حصلت على اللابيل معناها اسكو سيتي فاسيل خاطر من الاول بالكل نعرفوا احنا وقت لا لوا مازالت جديده دونك كيفاش اللابيل اللي في الاول نسخايلو يخص كان جماعه الاي تيك والديفلوبمون وكل في formation في لينغار par hasard un formateur قال au fait il faut de l'innovation dans le concept tiens قلت غنخمم فيها بديت كيما لي جون انتربرونور الكل جون مش معناها صغير في العمر دونك من تشالنج لتشالنج لقيت سوينينا فينالمون تحصلت على انستان في لاغريتك فيلاج في سياماب نتاع 2019 وقتها تعرفنا اكثر على لابيل وعلى الوزاره المشرفه على لابيل وعرفنا اكثر احنا بالسوسيتي نتاعنا وانا افيني حتى لو ديسكور نتاعنا خاطر مش كيما نكتب بلان دافير نتاعي بيني وبين روحي وما بين مي كولابوراتور ومي فورنيسور كيما من بعدها توجه بها عباد باش تفسر لهم وكل دونك سا نوزا بيرمي باش نحكيو اكثر على السوسيتي ونفهم كيفاش حتى معناها ادابتي notre discours ou c'était une opportunité à saisir qu'on a saisi parmi d'autres فما شكون وقت شارك في d'autres concours وكل وبعدها on a senti qu'on était prêt pour de toute façon le formulaire à remplir en ligne تاع ستارت اب نجموا اي واحد يدخل ويحل حتى en pré-label اذا كان مازالت n'existe pas la société tellement il y a des rubriques اللي يفهموك اللي انت لازمك فكرتك لازمها تكون كامله ومتكامله وواضحه وكل شيء دونك ونشجعهم اللي لي جون اللي يحبوا يخموا فيه لو لابيل يدخلوا يعملوا لو كونتراديكا ويبداو في مزوري de toute façon ما تنجم تتبعث وحدها خاطر في الاخر فما ان بايمون 200 دينار بار كارت معناها دونك ماهيش في غلطه باش تتعدى دونك اي بيان سور ديجا يعرفوا روحهم ساعات نخافوا احنا اللي تبعث الفورمولير قبل ما احنا نكملوا اون فاليد لا يا اوكان ريسك دونك تنجم انت بشويه بشويه تاخذ فكره على لي ستارت اب لابيليزي لا ليست موجوده avec le descriptif هو ديجا جوست بور انفورماسيون ماني jusqu'au mars 2021 ديجا عندنا 475 ستارت اب لابيليزي C'est très bien. Je crois l'objectif, il est 1000 startups labellisées. Inch'Allah. 2025, c'est 2025, on a voilà. L'objectif le ligne. Donc, par rapport à l'apport, on parle pas, Sani. تراها اللي هي حاجه باهيه اللي فريمون الوهيبي عاملت برشا خاطر توا ديجا نحكيو على فريمون ان لابيل دو ستارت اب معناها هو si on veut parler معناها business ou marketing moderne ou كل c'est un label prestigieux
c'est quand même, on se présente en tant que start-up labellisée, c'est qu'on est reconnu par une entité sérieuse Fitounes. Ça c'est facile. Ça facilite l'intégration dans l'écosystème. Ça c'est un apport. Après, il faut faire partie de la communauté des startups. Il est très enrichissant. Les startups, c'est des entrepreneurs engagés pour le développement économique de la Tunisie. On a un côté social, il y en a qui n'ont pas de côté social, mais Tawa Fitounes, je considère personnellement, elle est aïouhed, et khamam fi développement économique Fitounes, c'est du social, vu les circonstances. Créer de l'emploi à Fitounes Tawa, c'est faire du social. Donner de l'espoir, ne serait-ce que donner de l'espoir à des jeunes mazelo yaqrao, c'est du social. C'est vraiment de l'empowerment, tout ce qui est jeunesse. Donc, il y a ça. Au bas de la femme, les avantages techniques, les films l'incitation à l'emploi, qui marquent Madame Imen, ma femme a des outils similaires. Qui m'a les contrats CVP, contrats Karama ou quoi. Fama, la prise en charge totale des charges sociales et salariales. دعم الدولة اللي باش يخدم معاك مش مجرد exonération من الCNSS لا c'est une prise en charge totale يعني شخدم معاك عنده historique وماهيش حكر كان على خريجي الجامعات نجم خاطر عندنا برشا زاده دي جون اللي من التكوين المهني ولا حتى des عصاميين معناها des autodidactes اللي تبارك الله عليهم qui méritent d'être recrutés dans des boîtes معناها ou reconnus pour leurs skills معناها pour leurs compétences خاطر ما نعرفش mais je pense que معناها صاحب شهادة عليا كانت à un certain moment un grand privilège توا وليت اكثر من هكا لو سافوار فما نقاو سافوار فار اكاديميك فما شكون بالاكسبيريونس دونك بالعكس احنا كي تبدا عندنا اون ايكيب فريمون ملتي ديسيبلينير وهذيك عنده بوتيتر الاكسبيريونس والاخر ابريتو يعاون باللي ريشيرش الكل سورتو في دومينيك انت خاطر هنا راه باش تخدم مع فلاح مي سي اترافير دي زيتود دو ريشيرش خاطر لابوي تكنيك في الفلاحه متصور معناها لي ترو سبيسيفيك زاده يعني بوتيتر خاطر انت زاده سي طون دومين ابري تو فو زيت معناها انجينيور اغرونوم تصور يعاونك برشا في الفالوريزاسيون تاع البرودوي باش تخمم فريمون شنو هما لي برودوي كيما انت بكري حكيت يعني فما بوتيتر دي بلانت اللي الفلاح ماهوش عاطيهم قيمتها مي بوتيتر ان شيرشور في دومين معين ولا معناها un biologiste اللي هو يعرف vraiment l'apport ولا الريشيس نتاع البلانتيفيكا معناها اي هو سي سا دونك tout est معناها كيفاش allier le savoir académique mais avec les compétences du terrain. هذيك علاش نحكيو على ايكيب دو بروجي معناها اي هو اجا قال لك اللي تعلمته من الفلاحه اكثر ما نقولش اكثر من اللي علموا لي اساتذتي الحقيقه معناها في الفاك مي تفهم علاش قراونا حاجات هذيك معناها فينالمون خاطر واحد نقراو معنا دروس ما دوفرات ما يلزمنا ناخذوا نوت كوتي براتيك ولا من بعد التجارب معناها وقت حياته كله يجرب معناها اكزاكتومون دونك معناها لو سافوار فير نتاع الفلاحه هي اندينيابل بورتون عمرهم ما عرفوا ايكول دانجينيور نتعلموا منهم وليكيب باغ اكزومبل نتاع سوانين اون اي توس انغاجي pour la vision de l'entreprise. On veut vraiment, on contribue au développement de ce secteur de petite agriculture. Inch'Allah. Bien, إذا كان نحكي توا في الفوتور بروش quels sont les défis de سوينينا donc les défis نتاعنا احنا نحبوا شفت سوينينا نحبوا نعملوها هكا ليستا في قداش انهم سوينينا شكونهم سوينينا انهم السوينين اللي تابعتنا شكونهم سوينينا كيفاش نجموا اون رجوان سوينينا معناها مش ça va pas être une communauté مسكره mais on veut vraiment formaliser concrétiser ces partenariats نحبوا on met à la commercialisation des produits
qu'on a conçu, qu'on a mis du temps à faire de la recherche dessus, qui fait qu'on valorise au mieux les produits ou les plantes internes phytones. Est-ce que parmi les finalités visées par Swenina, il y a même des labels, Inch'Allah, à long terme, tout ce qui est certification, labellisation, déjà faire partie de la communauté Swenina, peut-être بعدها إذا كان احنا l'autorité نتاعنا قاعدة هكا ماشية نحس au moins déjà Swenina c'est dissocié من سنة حف, ça ce qui est bien, ولاو يعرفوها أكثر مني, ce qui est bien, وهي تولي même dans l'informel pour commencer une référence fiable ومن بعدها الباقي كل يجي بشوي بشوي. On veut معناها نحافظوا على الأكي هذا parce que c'est très important. ومن بعدها نكبروا في l'équipe وندخلوا enfin في الphase de production réelle et on lève des fonds conséquents. هذاك dans le futur proche. Inch'Allah يا ربي. باهي سنة donc en tant que success story donc شنو تنجم تنصح nos jeunes les circonstances هيك. Mais success story c'est un peu trop dire. J'ai du mal un peu. Mais ça va. Mais c'est une histoire après tout بديت من فكرة تعديت حتى أنا عندي فكرة peut-être على الباركور معناها ما كانش ساهل mais pour moi معناها ديما نقول bon peut-être c'est le profil entrepreneur qui fait que on n'est pas encore dans l'optique ta success tant qu'on n'a pas vraiment atteint tous les objectifs de l'entreprise. Moi, j'encourage les jeunes à faire ce qu'ils aiment. Même si on s'est retrouvés on essaie de faire ce qu'on aime. Même si par accident ou par ما نعرفش كيفاش مش بالعاني في فيليير في قرايه ولا في خدمه ولا حاجه. الحاجه اللي نجم ننصحهم بها هما يخدموا avec passion. Moi في الباركور نتاعي j'ai accompagné des jeunes étudiants pour des objectifs d'employabilité ou كل. فما برشا on peut pas معناها le nier. فما برشا في تونس يقراو في قرايه ما اختاروهاش فورسيمون جيت هكا في الشوا دورينتاسيون وكل. نقولها بس با غراف. dernièrement une jeune تقرا معلمين وما تحبش تولي معلمه. علاش؟ على خاطر لو سيستيم الحالي نتاع التعليم ما يساعدهاش. قلت لها سي فري كو ممكن المنظومه الحاليه ماهيش باهيه mais c'est grâce à des gens qui n'aiment pas ça que ça va changer. C'est vrai que ممكن السيستم نتاعنا في مش كان في التعليم في برشا حاجات اخرى مازال ماهو تحب له ريفورم تحب له اصلاح مي حتى شيء ما يمنعك انت من بلاصتك دينوفي. حتى حد ما يمنعك باش تقري بالطريقه اللي تحب اللي تراها انت هذيك تمشي اللي حبيتي قريوك بها حتى في لي سيرفيس. Et je ne juge pas مثلا بالطبيعة احنا نقولوا l'avenir في تونس معناها pour favoriser un développement économique, c'est vraiment le développement de l'entrepreneuriat. Un jeune qui entreprend, il emploie et donc voilà, il contribue à la réduction du taux de chômage, mais il ينجح. Et moi je pense que la clé du succès c'est la passion. Il faut faire ce qu'on aime de la manière qu'on aime. حتى كان اخترنا un parcours on va dire classique de salarié ou d'employé, essayons d'apporter un peu de nous-mêmes dans ce qu'on fait. يعطيك الصحة سنة. دونك ان شاء الله كما قلت انت دونك سوينينا نشوفها بيانتو. دونك بور لا بلاتفورم خلينا نحضروا لي دوني نتاعنا نحبوا فريمون on est un peu ممكن كما قلت لك soucieux des détails, donc on voudrait vraiment présenter quelque chose de présentable. Sinon, pour ceux qui sont intéressés de faire partie, on peut les collaborateurs نتاع سوينينا ولا même de bénéficier. Donc كيفاش نجم يتصلوا بيك سنة؟ يتصلوا بينا عندنا في les réseaux sociaux سوينينا, la page نتاعنا سوينينا, عندنا par mail. ما زلتني اولد سكول شويه نخدم برشا حتى كي بعث لي حد في الماسنجر نعطيه لادريس ميل swenina.contact@gmail.com. Bientôt il y aura le site au moins de la corporate swenina.tn on va mettre en ligne ou femme prévu هذا اللي باش ياخذ لنا شويه وقت c'est swenina.store
اللي هو ماركت بليس ان شاء الله اللي باش يكون هكا حتى اون ديفينيس شكون مسوينينا كما قلنا وكومون اون بوغي ريجويندر لا كوميونيتي وكل. يعطيك الصحة. دونك بالتوفيق سنة بالعكس احنا بنحبوا كان اوني لا معني بور فوز ابويي وكما قلت انت زيد من بكري سي غراس زيد ميم بوتيتر دي بروغرام دابوي زيد. دونك لهنا il faut s'ouvrir ليكو سيستيم انتربرونيريال وديما احنا نحاولوا باش نوصلوا المعلومة. دونك لهنا ان شاء الله تكونوا انتوما تقتديوا ما نقولوا احنا بالخطى اللي مشيتهم سنه امنت بروحها عندها فكره ميم سي شفناها معناها فما اون ايدي انوفونت ميم سي تقتصر على السيرفيس مي ناخذوا وقتنا وفي الاخر دونك لو بروجي يسرا لا كيما قالت سي لا باسيون. دونك موا نعملوا حاجه اللي نحبوها. دونك فوالا ان شاء الله نكونوا فدناكم اليوم وان شاء الله في موعد لاحق ومع انفيتي جديد. سلامه. ميرسي.